مش طبيعي بسيط. والله ما هو طبيعي. طيب بركض انت. مش طبيعي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحمد الزربين رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم راح نلعب لعبة جديدة، لعبة Nickelodeon All Star Brawl. لعبة فكرتها قتال بين شخصيات Nickelodeon. إن شاء الله إنها بتعجبكم. لا تنسوا ال like والاشتراك وبس، استمتعوا بالفيديو. بدي أخش بس game عادي قبل الأونلاين، بس نجرب الكبسات. Stock time sport. Select your brawler. Okay. سبونج بسيط ساندي. Okay هذول بعرفهم، هذول من نفس هذا صح؟ هاي كيتارا كأنه، هاي مش عارف ايش من هو هذا. هذول بعرفهم مش بس بوبي بعرفوش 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 بعرفوش. هذول سلاحف النينجا بعرفوش بعرفه بعرفها بعرفه. اوه اكسجين 9. Okay خلينا ناخد، حابب العب بسيط. طيب و كيف داني الشبح، داني فانتوم، داني الشبح. Your arena. Okay مدينة القفاز. هذا شكلها حلوة. Versus Danny Phantom. داني فانتوم. Okay بس بعرفش كون الكبسات لهالسنة. Ready? 3, 2, 1, fight! Okay دقيقة. أي. بضرب بطنه. والله قوي بسيط. بخسر لما اوقع يعني ولا ايش؟ والله خسرت شكلي. What شو جبت قبر انا. معلم انا كيف بدي العب اونلاين بهذا الهبل؟ مش طبيعي، ايش هذا القبر يا زلمة؟ شو قصة التليفون هذا؟ ولا شو كيف رجع؟ وقعت انا. كيف وقعت ورجع مش فاهم انا. Okay. كيف انا بوقع وهو برجع مش فاهم. طيب rematch. مشكلة كثير قوي. 3, 2, 1, go! هاي ايش بصد هاي؟ مش طبيعي بسيط. والله ما هو طبيعي. طيب بركض انت. مش طبيعي. شو قصة القبر هذا بيطلع فجأة هيك؟ وي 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 وي. كيف بمسك طيب؟ كيف برجع؟ لا كيف برجع؟ هيا يلا. طلع طلع هو كيف برجع؟ ما بعرفش ارجع. وقعت كمان مرة. بدنا نجربه اونلاين بس ما اوعدكم افوز ابدا. يا اخوان فيش حد بيلعب اونلاين كمان. طب غير online lobbies فيش حدا والله. هيك كان لقيت حدا. بدي مين اختارنا احنا؟ كتارا. بس ان شاء الله انه noob زيي لاني بعرفش العب. وطلع من الحمام. ايه. 3, 2, Okay ال ping، ping 110. يا اما يا ال ping. ايه لا تنلعبش اونلاين هاي اللعبة، تنلعبش اونلاين هاي اللعبة. What ضربته هو وراي. يا اخوان مش لاقي حدا والله بالاونلاين. خلاص بدي العب offline، بلعب نلعب عادي. مشكلة كثير والله قواي بقدرش العب بصعوبة. Get ready. 3, 2, 1, fight. Okay ال stage هذا على فكرة بيض. طيب كيف بوقع؟ what what شو هاي ال مسك راس الكلب وشمطنا فيه. والله قوي سبونج بوب. شو قصة؟ لا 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 لا، ايش معنى هو 3 ايام بيطلع برا ما ماتش؟ هسه برجع. لا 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 قاعد انا. okay رجعت. let's go. لا يلا لا يا الكلبة لا. بضربه بالفقاعة. الكلبة بوقع على الحصان. يا الكلب. what عملت له finish. فمعقول افوز اول مرة؟ يلا يا ال noob let's go. okay خلينا نلعب game. طلع كيف ماسكه من ورا. خلينا نجرب حد تاني. جربنا سبونج بوب وجربنا بسيط. نجرب مين؟ خلينا نجرب انج. خلينا لعبة حلوة والله، بس لو انه فيها شو اسمه، لو فيها ناس اونلاين. قعدت ساعة ادور ما لقيتش حد اونلاين. ولا كبير هذا ال map. الكلب معاي عصاية انا، هذا غش. القومية انا معفن. okay let's go let's go. القم. شو اللي اعمل هاي الحركة؟ وين قاعد؟ لا okay okay. في كثير اماكن يعلق فيها هذا، وقع على الفاضي. كيف نزلت؟ لا لا يا الكلبة. ترى انا بكبس كبسات عشوائية على فكرة. what وين طيروا؟ وين طيروا؟ okay let's go. وقع. ما عجبنيش عندي. شايف عنده حركات حلوة. بسيط أكثر إشي عجبني والله، حركاته رهيبة. okay ولا طير. let's go. انج. القمي. nice ساندي. سبحان الله هي طلعت. okay لا وقعت ماتت. what معاها الحبل تبع تكساس هذول. مش طبيعي يا عمري. ايوه اطلعي يا حرام. كيف انزل؟ قبل شوي نزلت ب لا okay nice. Okay تمام. شو قصة المركب الفضائي هذا؟ بالون و نفيتها انا مش قتلتها. okay القمي. هاي كان الطاقات هاي لما تصير كمية كانت بتموت. okay Let's go. Bye bye. Okay خلينا نلعب اخر game. لا لا. Okay nice. من اولها مشكلة معك. برمي عليها عظم ال ايش فيه؟ كيف بمسك راسه بيبقى فيها على الفاضي. ما مش طبيعي هذا ضدي. ايوه let's go. كيف يصير؟ شو قصته قاعد بيطير يمين ويسار؟ يا اخي ايش طلع وقعت انا. مش طبيعية بتضلها تطير، قهرتني. طلع حب الطيران، طيري. لا لا لا، انا اذا بوقع بموت صح؟ وهي اذا بتوقع بتموت. Okay okay كمان مرة رجع عيش. اللي عليها تحب الحياة. الله ياخذها. باقي ماسكو. Okay بس شباب هون وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى الفيديو يكون عجبكم. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا ال like، واكتبوا لي تحت في التعليقات اذا عجبتكم اللعبة انه نكمل فيها. وبس، مع السلامة.